كم مرة وعدت نفسك بالتغيير وقررت إن أنت ترجع لنفسك القديمة عشان كانت أريح؟ إيه قصة التغيير؟ والتغيير بيفرق إيه في حياتنا؟ التغيير من الأساسيات اللي إحنا عايشين فيها دلوقتي بعد كمية الوعي اللي إحنا بقينا فيه، الإيموشنال انتليجنس والاي اي وحاجات كتيرة قوي بقت تلعب كده ادوار جديدة في حياتنا. يعني الحياة اتغيرت تماما، احنا ما بقيناش على قديم وكتب وتلفزيون، لا لا خالص، احنا دخلنا في حتة تانية، فاحنا لازم نبقى up to date بالوضع الجديد اللي احنا بقينا فيه. انت هتفضل قاعد في الكومفورت زون بتاعتك ومش عايز تغير، واوقات لما بتحس ان انت عايز تغير بتاخد القرار وتقول انا هبتدي، بس بتيجي كده وترجع وتقول لا، الكومفورت زون بتاعتي حلوة، خليني قاعد فيها، انا بافويد فيها كل المشاكل بتاعتي والألم بتاعي انا هربان منه، فانا مش عايز احس بيه، وانا خايف اصلا من التغيير. وهو ده اساس التغيير، الخوف. طول ما انت خايف اكيد مش هتعرف تغير ومش هتقدر تغير. تعال نعالج الخوف بالراحة ونشوف ايه سببه. ممكن يكون في تروما او ضغوط انت بتتعرض لها الفترة الاخيرة ومش عارف تغير خالص ومش عارف تفصل نفسك عن العالم اللي حواليك وتقدر ان انت تعمل خطوة التغيير. بالراحة كده هناخدها خطوة خطوة في طريقنا للتغيير مع دينا، عشان كمان تدورها في دماغك. حبكم.